فيه طري مليح، ماهوش راح يطول ويطيب. كاين اللي يدقشوه بالماء. كاين الرند. شوفوا سيداتي سادتي، رانا نديرو في الزيت زيتون باش ما تزيدش وحده ابي. خلط تخلط. دوكا تبقى الزروبيه نديرو لها شوية زروبيه ولا شوية لفت. وفلفله. ثوم ثاني مليح. عينيك. هذا الثوم. ونقعهم بالقشور بابا. معليش. كي تكوني تاكلي نقل. شيلو دروك هذه قرتاتك. ونديرو des petites tranches. تبقى الزروديه غدو ان شاء الله كي نجيبو نديروها. صور هذا. Et voilà. دوك انا شليتو مليح، هذا مليح، شليتو 3 مرات باش ما نبقاوش نشلو فيه من بعد، هكذا باش يبقى في الماء تاعو الاول يطيب فيه. والله سيداتي سيداتي. قول لهم ابو يديروا لي j'aime و abonner يشاركوا بنتك. لايكي وهي هاي، شوفي لايكي. عائلة الطباخين. بالصحة والهنا. هاي ان شاء الله. شكرا ابي. العفو. هكا سنة. ها من هنا ان شاء الله 10 ايام هكذا، 8 10 ايام يكون طاب، خاطر الزيتون طري. يا هذه تاكلوا بالصحة والهنا ان شاء الله. شكرا. بسم الله. دوك نزيدو شوية بسباس. دوك ما لقيناش دوك الطارق هذا اليابسين نديرو الاخضر هكذا، معليش. voilà هكذا سكو نقصوهم خير هكذا. شوية قبل ما يكونوا صغار تاع الخضرة مليح. voilà هذا بسباس. نزيدو quelques rondelles de carottes زرودية. اللفت ما كاش. ما كاش. هيا معليش بزاف هذه. نقي نقي. من بعد يومين ولا نذوقو الماء، نشوفو إلا مالح ولا إلا الملح يكفي. voilà. من بعد نزيدو له. شوية لفت، ندبروا شوية لفت. هاي شكرا.